انا ما بجي عن نفسي اكل هذاك اللي شو يسمونه، خروف ولا هفه ولا طلي ذاك كده في صينية ام العراوي ولا ام العراوي ديك، عليها روز، عليها تمان، عليها زبيب. انا ما بجي عن نفسي امسك اللحمة كده واعض. اي والله يا عزام، انا لا متريق ولا متغدي. امشي يلا خلاص يختلف. لك ما عزام، على الشاشة كل شيء موجود، ريزو، كنتاكي، امشي خلينا نروح نلحق على الخصومات. لك انا ما اريد كنتاكي وريزو وبرجر يا اخي، انا ما عندي الاثنين والثلاثة مالتهن يا اخي. يا اخي خلني اروح اطلي. عوف الطلي، خلنا ناكل انا على حسابي. امشي يا عمي، دعوه في الفلوس، انا هسه واكلك طلي ببلاش، بس خلينا نروح على عرس ولا زواج ونقول احنا من قرايب العريس، بلكي الله يعطونا طلي وعلى روز وتمن وزبيب وناكل على راحتنا. يا الله، بس تعال بس تعال. يلا امشي عاد، احنا منتظر انت. يلا عزام وين قاعد؟ امشي. اسمع يا ولد. اسمعك حبيبي. انت شنو تقرب العرسان؟ انا ابن عمي يا عروس. انت صدق ابن عمها؟ اي ابن عمه. يلا طببنا. يلا ماشي ماشي. يلا افتح الباب. يا ولد، هذا منو هذا اللي واقف على الباب؟ انا يا مكة يا، انا مرة جعان يا، انا داير اكل التلي، التلي كله لحم وكله رز وكله كده، انا مرة جعان، انا داير اشيل التلي اوديه مكة هناك اصحابي كلهم يا. عليك الله، عليك الله، الله يجاك الف، اديني من التلي بس، انا داير اكل تلي يا، عليك الله. عزام هسه انت بعد لا اكل طلي ولا اكل مطعم، امشي خل نروح البيت.